بسم الله الرحمن الرحيم لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة لو أنزلنا هذا لرأيته خاشعا متصدعا من خشية وتلك الأمثال نضربها للناس وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة
ਛੇਟੇ ਪੈ ਜਾਂਦੇ هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز عزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون ਉਹ ਪਹਿਲਾਂ ਪੰਜਾਬ ਕਰੀ ਜਾਂਦਾ والله الخالق البارئ المصور له يسبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد قل هو الله أحد ਘੰਟੇ ਦੀ ਹੁਣ ਲੱਗੀ ਰੱਖੀ ਫਲਾਵਰ ਘੰਟੇ ਦੀ ਹੋ ਚੱਲੀ ਉਹ 9 ਮਿੰਟ ਦੀ ਹੋ ਗਈ ਆ ਇਹ 12 ਦੇ ਆਏ ਨੇ ਘੰਟੇ ਦੀ ਹੋਏ ਨੇ ਫਲਾਵਰ
لم يلد ولم